سلام فتوازن كبرات متخلت كمية سنة تعبزلهم وسلامنا تمنخ عمنا لهم عند مدامنا نزعلت الناقرز بالنا مدامات له جنرال فيليبوس ولد يوحنس مودع تقول أما فتصم تأذب صحة نسي مالك أخله كباتو بتوهم كي عبارنا رسناي عوض نعفاش تحسبكم وسي كل توده بحسكاس هزبي يصنت نت بوخري سئلو زمصالي $3000 كوبو خيلي بحقي لو معمت هاجراو فيستيفال كاب 18 كساب 26 حمله ኤርትራ ብልጽግና ንቐርኒ ኣፍሪቃ የግድዕ ኢላ كل جزء حدش ميرباتن حبريتاتن كبوزحكم كل جزء سبسكرايب لايك مقارب ما يترسعوا نابقى زرزراتن كوسركم سناي مكتتال جنرال فيليبوس ولد يوحنس أبزا فيلم زلو أبركوتو مودع يقول بقى مودع يقول كمزي كلهم تماون نورو فلتون يمتي قداي سلازي كم أبال كوينو مسانا انتي قدي لكم أبي لكم ماكينة عند حابة قل عند حابة نزع سرح زيها أما فتسم تأذب صحة نسي مالتي بمقدناتو زتحابورنا خاني بمقدناتو استحابورنا ترايد يكون خاني كالاي ميكانايز كاني أهدو يو أبزا سرح زيها أبالات أمهاب سوسا ميتاويت نايزا فيلم تواساتا ميكانايزيو دكايو تحسبكم وسي كل توده بحسكاس هزبي يصنت كل توده وبعد دكتور ابي بحر ودب يبلون كما هاجر تلملمو دلو وانا عبات عدد نزرب لعبات عدد نزرب يحوت دكتور ابس ودب يبلو سي كما هاجر قبرالو رايو 120 مليون كمان حيزو حاموش مليون 3 مليون ممحدار يشغرو اساسا فرق خلته ودب حيزو ازي دخمتي نايا مرار حد خامي ازي شقونان كم زنا يبعث سمين كوريا تحزاي نسب مدهال اتازنا املاخ قصه يكون انا املاخ تحزاي يكون زنا اساسا فرق لجهم قال لك يزاربنا حقنا يا خموجه حق بالكموس يا سلام انت يا اخو ابتا ايرتراو نتحابيكم ابتا بانديرا تحابيكم ايرتراوين تطاطوا دلكم ايرتراو في تحول خونا يكون ندغبو احواتي سقيلكا بانديرا تشكيمكا نحنا نسو ايرترا اي مبالدي ايكونن حق لي تفرد نحلنا خالي تنبر ابتا ايرترا كو تدودل لكو ينبر دلو اتي تقادلس ابورغا تسفير 30 عام تقاديلون بعل درعسي حسابنا نغبر حجي قوامي هالو حق سلدبلس ابورغا تسفير غودي خاطركم ازس كميل يخجل صان ازس سيطاناوي اكايدايز ني املاح بحري كونن زحواني ني املاح يكونن وا دق زيغا مسخا تقاديلون دمصو ጋዜጠኛታት ናይሮሶም ጽሒፎ ሚልካ ተአስር أنا زعسبو أبو أول كبري مساء زري فليته كزكم وحدري زي قمت كوغن رخيبة كبري أيو غزاك تصفف وقداي بحري نعخو ما يبولون ولدي نعنان مساء انتوردي رمت حوزري أم بعلم زرب لولا انبر زي تولدي قدو زي استبالولا عبد القادر دخليو مزاب زلا صباح كم عمقنا زي تمكرو لا ولدنا أنتم دك سهل دك سوا تاريخ كاب دقما يعرقر علم كم تزقدما بحر ما كن علوك قريبو لا عدما زز نقسه أبتا منبر النحماما عيد سكفو زي بعر رأس تسمانا أخم أمينهم زحلفو كان عنا حيزون بقطعنا تغلفو كي تولدكم يوم تاريخ تتصعيفو كسن دقيم هساننا حدركن الرغاغب تغوز لنا نأما هسان زركب مماون قريبانا تولد مسبلة أبسميات انكت على محلا شعيا تصعد انتاي دا دكنا كابلو نحنا اسمندينا دك سبرتنا غرا حنبسينا امان كلكم كلينا سرع دبلومات تواهبنا اللوز لا على قمت أبزي عدمينا أبزي ممنا شمت صوتا قدفنا حدركنا السقاقر ألنا مسمر حدا كابراس كيسار حدا كابراس دميرا سالساينا غلعا دياسبورا مجدنا كنرتع أما قابعيا
زقولنا يلن نتمويا شعو معاس نيركم عبحري أبيناي وان بيناي بري تتقومن يركم مسجاجري كم هجر معاس تفتيكم أبزا هجر حنباشا كله إني كتقولوا تواي فرسنا سينالو تلو نتجوا ماي واي شتت واي مجاي عبيت أقول عكسو أب تلفزيون مراي كلا قريفنا يا دبلومات انتي كذا زارو بالو بقدم فايل تعطي غلو كلا كابا بزينا رومي 100 مليون نعمتها 300 مليون كنكون ناتو بلاسي بعرو دي مكلا غلطنزي كيلو أقاركم أكو وريدنا دهسانات مساكينكم ترازو سمعوا فلما قال لي نتألا بطري ترى يزوم غدات بغطري نتعشكات من الزمن وأصبارو خصبا ما بينا من دارلهم برخص وفرو لو مقدابرو عرفت معي نقرن ومغا ولا انت وزعكم بمليونات من بلوكم نجو أغراف أسرات وايك خف إذن بسر متحت مش شايكا كم سأسر كان بقربيت متمات باتي نوي حزبون شاف مسايل درونات قال لنا تبلو كتسنبودو وصانات ندرون مسايل كلاو مداني باتي سنتيمتر كيلومتر السرفنا مسبزحنا كنو عطوكمينا قفيئكم الله زلقلق إلو استقنتكم بحري كل ملو حقي لان وي مقل وعيد إناك علي كي تتعلو استمي هزبي دانيا بلون تولو وي عشنات زي الكبومة انت بزح كان صبوقت منا تصقا مسقور بيت كسانا بالد أمبر كنت أمينا ومارم ودا أبو أرقم أبو غامرغي تايقور تولونا فقر بولون كلنا خشنا مبر ولدنا دا زيفة واحد قال ونت بس سفن أصورن تمكي إكاو كينات بتفغرا بتتأمينا رديت كاي تزارو بيوم زرق أوامرين وغان نعنا ندخل من الصانات مس الصاناتكم عوجكم كينات كنت نتصوت نمهار نحبرا وعبيت سلام كله طعمكم حوها قربيت علم كين نبر الله ولدتات بقسانت تايكم كماتا زينة ورازو تناسا حنبر تقامت إنها اللغا أبكسات كان كله معلغا من مسعب بكاف وصوت رخيبو زي بلس السعير أبحمكم تعقبو بلقواتو كدقمالكم زي تولدو إيرتاويان يقدو عدو علو قلتم تأما يتبولو حن تنزل تنتن إيرترا نخدت تترايا تتعزاب عجرا تحدث وو أصر نغدو يتكال آي مساء أولدو أخله كباتو بجوهم كيح بارنا رسنايو عوات نعفاش أيا ترامب دحان دي لنكنه بزعبا مقتل الزاربالو إيران كتقتلن تحسبالا بناي تصدت كالاتنا خمز الرقاقزنايو باقا بقدامي ليست يزلوخو أنا نخطل ندابله دقاقي مو يزاربالو بزعبا مقتل تترعيد يكونس مس متى مستقتلون كمي جيروم أمريكا حنا خفريقهم زلوهم نتبري مكتلو نتناتو مكتل تلابي ولو مالتي لبوا قديفو نزازيه بحر قتيلو منس باقا أيناي بوتا كعنو خمزلوهم إيران رئاتو زي تفلت قدم حجي وريدوا زي فلت متقعتي ترائي زي فلت أب عالم جيروم كما جيروم كدوم سوا خمدلوهم نزازي يهبالو خيلو نزازي هيبولو مالتي تاي حسيبو دالو وا أنت زكوا زي قبرو يقولوا من الباش إيران كم زقتلتني أمسيلكم قتلوا مو بدحريقو نيكلور غيركم أنا نفدينا لكم حريقكم نيكلور غيركم دمس سوانا تعدوا كايلو مخون بقى نفس متكعتي رأس قتلتاوي متكعتي قبر كيهلو نسوق قتلوا مو إيران بقى بأمريكا متيا معرخ ندز خاب دفرتنا بعلاز قبرته يلوم نيكلور غيرهم كيدم سوات راي تايدا مخنو لينا سيل كادا بدبد مبالالو بقى دغاغيمي خمس ولدلو تقتلنا تحسبالا تميته إيران يا قتاليتي سلازي بدحري كم زغبرونا بلا يزاربالو مالتي كالخا انت يزرئيكا ترامب نتسلطانسي كم ناتو ورشا يحسبوه أمريكاس بدحري السمس متون السمس تقبرون انت خغبرو خمدلوهم سممرحي هو مالو نزاع زلوا ترم ترى يكون مراح زخونسي بقى مستعلي مسكده ولا بموت مستفليون أمريكا انت تقبر كم زلواس يمخرو مالو سلازي
ናይ ሓደ እዋን ፕሬዚደንት ጥራይ ዘይኮነስ ናይ ኩሉ ግዜ ፕሬዚደንት ክኸውን ከም ዝደሊ መርኣያ እዩ ማለት እዩ። እዚ ብዝኾነ እቲ ፍርሒ ካብ ምንታይ ተበጊሲ ከምዚ ዝፈርሕ ዘሎ ሓሊሙ ድዩ ይብህርር ድሎ ኣሎ ዋላስ ናይ ብሓቂ ኢራን ክትቆትሎ ደልያ ከም ዘላ ሓበሬታ በፂሕዎ እዩ እንታይ ሞ ክንብል ኢና። ትራምፕ ዘይብሎ የብሉን መቸም። من زعبي فلسفة على أنا زعبين زنا أصلا نسخها نو بز حساس اللي دتقول الناس بخر مني بخري بحجينا كندليو أي ترى خدنا زرلا تبغى تلميذ سنة حال ترى بزقات أمي نقول لهم كاميرا مانات مالتي نت بخري سئيل زن صالي $3,000 كوبخيلي بحكي نت بخري على اسم راستهم بيلي منيرة نتام كاميرا مانات أكيد بس سمع لهم اليوم هذا سمع لهم اليوم نتي بخري حوي سئيل زن صال $3,000 نعفاق بخري با $3,000 ولا نعفاق كخبر خيري كاب دولار ريالي بالي كله تسبيح مدبر صلاح نقول ياكم إلى أمن أنا سي بتعمي دقر من بقى نا إيرتراوين دقر الزود سي مجمرتا معلتي متيو قال مسيم تزاريبو أنا فلاسفة قال بزح عجو جويلو حنساب تزاريبو ملس خاطو هايبو انت أيو بتدقاقامي كقرب تدليو بعلتو ماسي كم سنة بنياسي قال إن هزب لتقم دي تساينو أنا بتعمي دقر من بقى سبقا بقى خمزيتات هالو لوخ سمعسي عقو قبل انت أيو مالتسي أنا خاب أولو سعبي أنا فلاسفة أنا بخرج انتي زي انتي حجزسي كابزسي نعناس انتي نتقم وانتي أخم تخون اللقمة تمسنة تونياتسي دربح دهانت دتقم هزب ليتم تصوم مالتنا قفيتا تقبلوا تخونكم كنا قفوكم توماس حجابتنا هيمانتها وقداي تصبق متي خنيركا ديبيت مقبار قال دس يلنا كوميتات هزبي دتقم دهانت حق نخفلت نخمرمر قال زيتات كيتم تصوسي إذا قلت الطوها لو بزحت سبات نزالينك سيدهم لي رأيه قال لهم أنا يراخون هاي تحزوري مولو فيديو قال يراخون كم زغور طرات مش متصاخي مهنياتو جيزي باللين هلو لو سمعنا جيزي باللين حجسي بدامي دقر مكا أبت دحراي زمن سيلو متحف كلس سبات كابت حق أنيا تمرت زنبيلهم نابزربا هاتو كمل سيوم إلى هارا بولس السوينا كفت أمنر إلنا تنبيت بك أفت أمالو سبات سيلكا نتطعي تمرتي دعيقة سلو الزمن كمتي لك شعو سبات انتاك فوتو يوم مهرو آقان انتخ فوتو يوم لك يهو تفتح يموتن بيت لو مرأيوه سبات قوم نقر حيسكا متي خادو سامعكا سبيلن يلن حالو لو قال ملا خمزنا يتصلولات زروات حيسكا عقوق إذن تاي درئيكا تنبيت يفتسم الله لك نتطعي تمرتي سنتاي دعيقة سلو قزيبك طعي تمرتي بتيشي يحلف سكرول قبرو أي سمعونين شوهاتو اتم هزبي تعاطي طعي كيسمع ناي تصلولات زربا خمس جن اب حنت ليت 1 مليون قلبت قرمي يدلك بقى اجسي بتعمل يحزن عاب نغيركو بزح كله زبحالكو بزح لنا مش ايرتراوያን سي صبا يرخبنا انا بشجر لنا قلقله كمي غيرنا خابز الشجر نوت ايرتراوያን كمي غيرنا اب عدنا نملس كمي غيرنا هاجرنا معبلا كما غيرنا ازي تاتقل معات زرب ነገር كله ابس قديفنا بزحلو له بጣም ይበቃ مشالو ولا تمسነ ጥበብኛታት ስንخبركم አይመጥኒ ከምዚታት ትወርዱን ኣለኹም مشالو ስነ ጥበባው እንታይ ማለት እዩ انا ስነ ጥበባው ድፈልጦ ናይ ህዝቡ ትርክታ ልብ ድሰምዕ ድምጽ ድሰምዕ ኮሜዲ ኮነ ህዝቡ ዘሎ ኩነታት ብድራማ ድገልጽ ብጽሑፍ ድገልጽ
በብትተዋሃቦ ጥበብ ገይሩሲ በቃ ህዝቡ እንድሕር ሓዚኑ ድሓዝን ህዝቡ ተሓጊዙ ይሕጎስ ከምዚ ትጥበብ ክኾን ደሎ እምበር ሰልካ ሃለውለው ገለገለ ብጣዕሚ ያዕዝነካ ይመቸም ያ ትንቢት ግን ኣብ ቅድሚ ዓይንና ክፍፀም ንርኢ ለና ግርም ይድብለካ በቃ ቁም ነገር ዘይፈትዎ ለበዚሕ በጃኹም ኣይምጥነኩም ኒታ ከምዚ ሃለውለው ኣይተምፅልና ግን ኤርትራ ብልጽግና ንቐርኒ ኣፍሪቃ የግድዕ ኢላ ኣብቲ ብመንገዲ ጋዜጣ ሓዳስ ኤርትራ ዝወፀ መግለጺ ብህውትትነት ፋንታዛውያን ፖሊሲታት ሰልፊ ብልጽግና ቀርኒ ኣፍሪቃ ይግድዕ ኣሎ ክትብል ገሊጻ ኣብቲ ጋዜጣዊ መግለጺ ፖለቲካዊ ሰልፊ ብልጽግና ሕጂውን ፋሽን ብዝመስል ቅዲ ከም ፐንደሎም ሰዓት ኣብ ዘንስዕባ ክልተ ጫፋት እናተላግዐ ምንዋጹ ይቕጽላሉ ኢላ ጋዜጣ ሓዳስ ኤርትራ ክልተ ነጥብታት ብምባል ድማ ልዕላዊ ኣፍ ደገ ባሕሪ ምርካብ ብዝብል በዕላዊ ኣምር ንልዕሊ 2 ዓመት ዝቐጸለ ናይ ወራር ኣመትን ምትኹታኽን ወተሃደራዊ ዓቕሚ ከም ዘለካ ናይ ምርኣይ ገልጠምጠምን ብሓደ ወገን ብካልኣይ ከዓ ነብስኻ ከም ዝተወፅዐ ግዳይ ውሽጣውን ግዳማውን ውዴታት ኣምሲልካ መቕረብ በቲ ካልእ ወገን ብምባል ኣቕሪባ ጋዜጣ ሓዳስ ኤርትራ ኣብዚ ሳለስቲ ኣብ ዝተኻይደ ኣኼባ ቤት ምኽሪ ወከልቲ ህዝቢ ህውተታ ቀዳማይ ሚኒስተር ብልጽግና ደጊሙ ኣብዚ ዓውዲ ዝዩ ኣኽዲዱ ድሕሪ ምባል ኣጋንኖን ፋልሶ ድራማን ንጎኒ ገዲፍካ ሓቅን ጭብጥን ኣብ ዝኾነ እዋን ዝቕየር ኣይኮነን ኢላ እታ ጋዜጣ እቲ ዝሕዝን ዝየድልን ክውገዝ ዝኽእል ወጥሪ ናይ ዞባ ሓላፍነት ብዝጎደሎ ፖሊስታት ሰልፊ ብልጽግና እናተነኻኸሰ ይቕጽላሉ ኢላ ጋዜጣ ሓዳስ ኤርትራ ኢትዮጵያ ብመሪሕነት ቀዳማይ ሚኒስተር ኣብይ ኣሕመድን ሰልፊ ብልጽግና ናብ ቀርኒ ኣፍሪቃ ዝገብሮ ዘሎ ደዋሺ ግደ ምስ ሱዳን ዘሎ ጉሉሕ ፍሕፍሕ ከም ሳዕቢ ናይቲ ብልጽግና ብትእዛዝ ገለ ግዳማውያን ሓይልታት ኣብ ቤንሻንጉል ጉሙዝ ኢትዮጵያ ናይ ሓይልታት ቁልጥፍ ደገፍ ዳዕመ ሰሪዕ ወተሃደራዊ ማዓስከር ብምእንጋድ ኣብ ውሽጣዊ ጉዳያት ሱዳን ዝገብሮ ቀጥታውን ሓደገኛ ምትእታው ዝመጽእ ድሕሪ ምባል ነቲ ቅድሚ ገለ ዓመታት ምስ ሶማሊላንድ ብሰላሕታ ዝፈረሞ መዘክር ምርዳእ ሰልፊ ብልጽግና ልዕላዊ ኣፍ ደገ ባሕሪ ብዝበሎ ናይ ባዕሉ ኣምር ን2 ዓመትን ፈረቐን ዝኸደ ከምውን ብስምምዕ ፕሪቶርያ ዘይተሓጎሰን ንምፍሻሉ ዝሰርሑን ሓይልታት እናበለ ብቐጻሊ ዝጠቕሶ ጉዳይ ቁሉዕ ተንኮል ኢላ ዝርዝር ሓበሬታ ድሕሪ ምግላጽ ህዝብታት ቀርኒ ኣፍሪቃ ብልቢ ዝበህግዎን ዝግብኦምን ዘላቒ ዞባዊ ሰላምን ርግኣትን ንምርጋጽ ዝካየድ ጻዕሪ ብህውትትነት ፋንታዛውያን ፖሊስታት ሰልፊ ብልጽግና ይግዳዕ ምህላው ኣርዮ ክትብል ኣመልኪታ ንኤርትራውያን ኣብ ሓደ ቅርዓት ዝኣኻኽብ ሃገራዊ ንግደት ኤርትራ 2026 ዝመጽእ ቀዳም ብወግዒ ክጅምር ምዃኑ ተፈሊጡ ናይ ሎሚ ዓመት ሃገራዊ ፌስቲቫል ካብ 18 ክሳብ 26 ሓምለ ኣብ ቀጽሪ ኤክስፖ ኣስመራ ክካየድ መደብ ተታሒዙ ከም ዘሎ ተገሊጹ ዘሎ ኮሚሽነር ኣምባሳደር ዘመደ ኣብዚ ንትሽዓተ መዓልታት ዝካየድ ሃገራዊ ምትእኽኻብ ያታውን ዘመናውን ምርኢት ሙዚቃ ድኳና ኣባይቲ ብሄራት ሕርሻውን ባሕራውን ጸጋታት ኤርትራ ሴሚናራት ባዛር ስእላውን ንዋታውን ምርኢት ስነጥበባዊ መደባት ምርኢት ምህዞን ሰንዓን መደብ ህፃናትን ካልእን ዘጠቓልል መሰናዶታት ክቐርብ ምዃኑ መብርሂቡ ተዳሊ ዘሎ መደባት መዓልታዊ ካብ ሰዓት 9 ቅድሚ ቀትር ክሳብ ሰዓት 9 ምሽት ንህዝቢ ክፉት ክኸውን ምዃኑን ሓቢሩ ባህላውን ስነጥበባውን መደባት ዝቐርበሉ 8 መድረኻት ተዳልዩ ከም ዘሎን ንነጋድያን ዝእንግዳ ሓያሎ ወሃብቲ ኣገልግሎት ትካላት ከም ዘለዋን ብዘይካ ዝውን ፌስቲቫል ከመይ ዋዕለ ብዝብል ኣርእስቲ ምሸት ኣብ ፍሉይ መድረኽ ዝቐርብ ውዕሎ ፌስቲቫል ዝገልጽ መደቡን ኩሉ ምዃኑ ጠቒሱ ኣብ ከተማ ቦሎኛ ኢጣልያ ኣብ 1974 ዝጀመረ ፌስቲቫል ኤርትራውያን ንፈለማ እዋን ኣወፃ ሃገር ንዝነብሩ ኤርትራውያን ንናጽነት ንምጉስጓስ ባህልን ንምዕቃብን ንምልላይን ዘገልገለ ታሪኻዊ ውርሻ ቃልሲ ተባሂሉ ዝጽዋዕ ኮይኑ ቅድሚ 2 ዓመት ኣብ ኣስመራ ኣብ ዝተገብረ ዓመታዊ መደብ መበል 50 ዓመት ዝኽሪ ምምስራቱ ኣብዒሉ ምንባሩ ዝዝከር እዩ ኣብ ምዕቃብ ማይን ሓመድን ምግራብን ትስፉ ውፅኢት ዘምጽእ ዘሎ ክረምታዊ ማእቶት ተጀሚሩ ማዓመት በክረምታው ንጥፈታት ተማሃሮ ካብ 6 ሓምለ ክሳብ 15 ነሓሰ ኣብ 5 ዞባታት ክካየድ ዝተወጠነ ክረምታዊ ማእቶት ኣብ ዞባ ማእከል ብምትሕብባር ሚኒስትሪ ትምህርቲ ከም ዝተጀመረ ተገሊጹ ኣብዝን መበል 28 ግዚኡ ዝካየድ ዘሎ ወፍሪ 30 ሚታዊ ደቂ ኣንስትዮ ዝርከቦም 7379 ተማሃሮ ኣብ 45 ነቁጣታት ተዋፊሮም 95 ሚታዊ ኣብ ምዕቃብ ማይን ሓመድን 5 ሚታዊ ድማ ኣብ ድሕነት ትራፊክ ጽርግያን ምጽፋፍ ሰነዳትን ከም ዝነጥፉ ተሓቢሩሎም ኣብ ምዕቃብ ሓመድን ማይን ዝዋፈሩ ተማሃሮ ልዕሊ 700,000 ሜትር ቅናታዊ ዛላ ክሰርሑ ከምኡን ልዕሊ 220,000 ጎዳ ጉዲ ብምኽዓት ፈልስታት ክተኽሉ እዮም ኣብ ወቅት ክራማት ንዝካየድ መደባት ምግራብ ኣብ 9 መደበራት ፈልሲ ልዕሊ 2.6 ሚልዮን ፈልስታት ኣግራብ ከም እተዳለወ ብምጥቃስ እቲ 2.3 ሚልዮን ፈልስታት ድማ ክትከል ተመዲቡሎም ካብ 1994 ዝጀመረ ወፍሪ ተማሃሮ ንልምዓት ኣብ ምዕቃብ ማይን ሓመድን ምግራብን ተስፋ ዝህብ ኮይኑ ይቕጽል ከም ዘሎ እዩ ቤት ጽሕፈት ጨንፈር ወፍሪ ተማሃሮ ንልምዓት ዝገልጽ
نالو معت مدبنا زي مثل نيرو وقصال بحدش مدب سكعد راغب أبزر لكم السلام يمني لكم